عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب ب les abonnés جدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله ربي يجي خفيف على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي القدم bien sûr نقول لكم نموت عليكم. هاني غادي نشارك معكم روتين درت لكم متنوع كيما مدارين، ان شاء الله ربي يعجبكم. بغيت نقول لكم شيرات، هذا الروتين عنده عام، j'avais pas le temps باش نبارطاجيه معاكم. و en plus de ça الشيرات، الروتين كان قصير بزاف، même pas 3 minutes شيرات. قلت c'est pas la peine نبارطاجيه معاكم، نزيد له مقاطع باش نشاركه معاكم. واش درت العام اللي فات درته هذا العام شيرات. صباح كي نضت شربت، j'ai pris mon petit déjeuner تاعي الحرة شيرات، راني طايحة على الحرة بزاف بنينه تاع البيت شيرات. après رحت عند الحانوت يبيع صوالح تاع الكاطو، بغيت نشري quelques صوالح décoration شيرات ل ma cousine، parce que درنا لها حفلة صغيرة، درنا لها surprise شيرات. vraiment كانت بزاف فرحانة وكنا بزاف فرحانين، الحمد لله فاتت بزاف علامة وما تنساش شيرات، parce que vraiment كانت علامة، on a bien profité. و en plus de ça تقولوا شيرات عرس، والله العظيم راني نزيد عليكم تقولوا عرس. et des bons souvenirs شيرات. هنايا هادو des petits moules شابين شيرات. هنا تقولوا راني في pot pâtisserie، الحانوتي مدارين نشاركو معاكم الشيرات، mais هذاك عنده كل حاجة وهذا عنده صوالح تاع الكاطو. هذه هي les prix raisonnables شيرات pour moi، mais نتوما راكم عايشين في البلاد يجيكم غالي شوية. عجبوني صوالح mais مازال ما نشريهم، mais ماشي بزاف، هكا 4 trucs 5 maximum. هادو كاع الانواع ولا كاع les marques تاع ال glaçage تاع الشوكولا كيما راكم تشوفوا، mais ما على باليش est-ce que ملاح ولا ماشي ملاح. عجبوني هادو، راني غادي نشريهم، mais مازال ما نختارش شيرات. de toute façon كاع هادو les achats تاوعي راني غادي نشاركهم معاكم كيما مداري شيرات. les vacances تاوعي نشاركهم معاكم من A ل Z. شيرات هادو les fourchettes بزاف شابين شيرات، عجبوني. هنايا la décoration تاع l'anniversaire et tout très raisonnable في ال prix تاعها، بصح غات c'est trop cher شيرات، surtout هذاك الحانوت كبير تاع marché Soleil، يسكنوا في مارسيا يعرفوا له، غالي بالبزاف. après دخلت للدار، كل واحد واش كان يدير. انا بديت بالصالون شيرات، الصالون كان مقي parce que راني déjà درنا له ال nettoyage تاعها، راني شاركته معاكم. mais عندها الصالون قلعت هذيك ال gris ودرت هذه ال rose. علاش قلعت ال gris شيرات؟ غوم الصالون وال gris بين الصالون، ما باش كيفاش نقول لكم راكم فاهمين. هذه هي شيرات ال gris درتها في ال chambre الصغيرة يرقدوا فيها في الشتا. و voilà هنايا الصالون راها مقي شيرات، بدلنا les rideaux والحلفه. وهنا شوفوا كيفاش راه كل حاجة مقيه، parce que رانا déjà درنا له nettoyage تاعه. هذا النهار كان بنهار الجمعة شيرات، درنا الكهف وكل واحد جا كان يدير في ال ménage شيرات. هذه الصالون صغير درت له الحلفه بزاف شباب شيرات. وهنايا كان وقت الفطور، donc طعام ماما دارتو صايرة وجداتو، دارت زوج انواع، دارت طعام normal وطعام هذا تاع كرشاره ولا ما باليش كيفاش يقولوا له، عمتي تاكلو وحنا ناكلو طعام normal بالبن والرايب. هذاك الرايب بزاف بنين شيرات، شهيتكم في الجنة. donc كنا بزاف occupés شيرات، c'est pour ça ما كملتش معاكم الفيديو تاع العام اللي فات. العام اللي فات كون جا طويل شيرات نقدر نشاركو معاكم، بصح جا بزاف قصير وما كاش عندي الوقت باش نكمله لكم، لا غالب. هذه هي شيرات. هنايا مع العشية شاركت معكم شريت من عند هذاك الحانوت يبيع صوالح تاع ال gâteau et tout، parce que قلت لكم العام اللي فات بنت عمي جابت الباك ودرنا لها الحفلة تاعها très simple. الحفلة تاعها شريت، دوك نوري لكم. شريت هادو les torchons، شريت les fourchettes، des assiettes en plastique شيرات، هذا les papiers تاع الف مبروك نجاح، شريت هادو على الفاكهة à peu près، وهادو les ballons pour faire la décoration، و les ballons simples شريت pour les enfants. هذا واش شريت، مشتريات خفاف شريت. même الحفلة كانت très simple وكانت بزاف بزاف شابه شريت. هذه هي شيرات. هنايا رحنا نبداو نوجدو باش كي يجوا les invités يلقاو كل حاجة واجدة. هما ماشي les invités quand même رانا عرضناهم. هنايا ولينا نوجدو، ولينا درنا les ballons، لصقنا les ballons et tout. C'était bien passé. جينا دراري صغار داخلين خارجين يلعبوا في les ballons. وهنايا وجدنا كل حاجة شيرات. ال pâtisserie جات بزاف بنينه، la moyenne قريبه 15 شيرات ما شاء الله. وهنا وريت لكم، وهنا بنت عمي هي كانت تقطع في la pâtisserie parce que عرفت تقطع الشيرات، وما كملت لكمش الباقي parce que ن profiter مع la famille تاعي. En plus de ça شيرت ماشي جاية، هما فرحانين ولاهين مع التكساريتو، وانايا نصور لكم. صورت لكم اي صوالح خفاف، كاين صوالح بزاف ما شاركتهمش معكم، اسمحوا لي لا غالب اني قلت لكم معليش. Après قبل ما نبداو la fête شيرات، ما يجوا les invités، دخلت ندوش وجدت روحي، راني حاسه لبس على القبايل. راني déjà شاركتها معكم في العيد الكبير تاع 2024 شيرات. درت مكياج وشوية تاع la brume، وهذه هي الشيرات. ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو. الله جيت خفيفة على قلوبكم، نبغيكم ونموت عليكم. نقولكم مع فيديو جديد، مع السلامة، نبغيكم.